بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نرحب بجميع ضيوفنا الكرام نيابة عن منظمتنا جمعية القراء، وبعد ذلك بغير تأخير أو بغير تمديد أدعو فضيلة الشيخ القارئ المصري محمد رضا قابيل حفظه الله أن يتفضل وليقرأ، خصوصا التميس بك اقرأ سورة الرحمن، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حق ما فرض الذي خلقه وكان أمر الله قدرا الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له الذين خلوا من قبل وكان الله قدرا مقدورا. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله
الله، حياك الله. اللهم يحفظك. ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين أنا الله بكل عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما شاء الله. ولكن الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما ما شاء الله. سبحان الله. أيها الذين آمنوا اذكروا الله حياك الله. حياك الله. ما شاء الله. ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله حياك الله. سبحان الله. سبحان الله. اذكروا الله كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا سبحان الله. سبحان الله. بارك الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه سبحان الله. سبحان الله. سبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. هو الذي يصلي عليكم
ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله، ما أحسن الله، ما أحسن الله. أنا وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. أيها النبي إنا أرسلنا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله. وداعيا إلى الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. وداعيا إلى الله بإذنه. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله، بارك الله فيك. المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أحسنت. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
شاء الله. حياك الله. داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين ما شاء الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين. ما شاء الله. اللهم زد في عمرك. بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أثاهم وتوكل على الله ودع أثاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وكيلا الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها السماء وما بناها والأرض وما طحاها
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها قال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ما شاء الله. ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. ما شاء الله بارك الله بارك الله فيكم يا الفاضل. الناس يلتمسون لمناسبة الجمعة أن تقرأ سورة الجمعة، لكن سبب الوقت يعلم الله تعالى لا سورة الجمعة، سورة الكهف. سورة الكهف. جي آيات مخصوصة، آيات مخصوصة. أخي العزيز القائد محمد رضا قابيل المؤقت، آيات مخصوصة. آيات لكم 5 دقائق إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات إن الذين
الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم قل إنما أنا بشر مثلكم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ما شاء الله. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا الله. كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا صدق الله. Barakallahu fiik ya akhi Fadil.